صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أمراض المعتلات كذا فبديت وأنا كل مرض في منطقة تاسم الشفيع يلا بكون شفا رسول يلا بكون بعد فؤاد بعد شفا رسول يلا بكون بعد شفا رسول إلى العالمين الله وعلمين سلام على رسول الله يلا بكون خبر بيقول يلا بكون ترى سبب يلا بكون راس مشام ترى سبب كل سبب لا يقدر ترى سبب يلا بكون حشر بقول لا يقدر ترى سبب إلى محمد وآله Aslında şurada.